بعرفش تصلحوا مع بعض البي اس ال كلام. باهي انا تو باش نعاود نفسر لكم المونتور ومن بعد نشوفوا عليه اكزامبل. builder pattern. باهي جماعة تيمز قاعدين تشوفوا البارتاج؟ هذيك ديما بريزونت دو فوا. نحيهم لك منك منوتك انت ونحطهم اللي هنا. باهي دونك شنو هو الباترون بيلدر؟ اول حاجه تحطوها في مخاخكم كي تستعملوا ما تستعملوا باترون بيلدر اون جينيرال كي يبدا عندكم تحبوا تصنعوا ان اوبجي كومبلكس. اش معناتها اوبجي كومبلكس؟ يتعمل على دي زيتاب. يتعمل على دي زيتاب ولا فيه بليزيور اتريبيو التيب نتاعهم اوبجي انترن. اوكي دونك عندنا لهنا لوبجي كومبلكس ا كونستروي. فهمتوا اش معناتها اوبجي كومبلكس؟ اي ولا فماش هكا؟ وي عندي سؤال على البيلدر وقتاش نستعملوه؟ دونك ما فهمتش معناتها اوبجي كومبلكس. كنت لاهي كنت نحكي. دونك قلت بيلدر نستعملوه كي تحب تصنع ان اوبجي كومبلكس. اوبجي كومبلكس معناتها عنده دي زاتريبيو دي تيب اوبجي. باهي دونك كي تصنع على دي زيتاب ما تنجم تصنع لوبجي الكبير هذاك الا ما تصنع لي زوبجي انترميديير. دونك لي زاتريبيو اللي في وسط. اوكي دونك كيفاش يتصنعوا؟ اون جينيرال كيفاش نصنعوا ان اوبجي؟ نصنعوا ان كونستركتور. هكا ولا؟ قلنا لي زوبجي كومبلكس الكونستركتور نتاعك باش يكون فيه بليزيور ليني دو كود. هكا ولا؟ صحيح والا يا اما باش يكون فيه بليزيور ليني دو كود والا باش يكون عندك بليزيور اتريبيو في الكونستركتور نتاعك. باهي ولا بليزيور اتريبيو بليزيور اتريبيو في الكونستركتور. باهي لا المونتور اللي ما نجمتوش تخدموه. باهي en général يسمى كومبلكس. دونك ديما تلقاو هينت من الحاجه هذه. دونك مثلا عندك كلاس فيها بليزيور اسوسياسيون. دونك لي اسوسياسيون معناتها فما دي اتريبيو دي تيب لوبجي هذاك نتاع الاسوسياسيون. معناتها تلقى الدياغرام مثلا نعطيكم دياغرام دو كلاس. مثلا باش تلقى كلاس من هكا ودايرين عليها مثلا بليزيور اوبجي باسوسياسيون كيما هكا. بون فوالا شتو لي توبولوجي اون يكون. اش معناها لي اسوسياسيون من النوع هذا؟ مثلا عندك هذه كلاس ا فيها كلاس بي سي اي دي. اش معناها هذا في الامبليمونطاسيون؟ معناتها اللي الكلاس ا فيها دي زاتريبيو دو تيب بي سي دي. دونك نجم هذه تكون لك هينت اللي الاوبجي ا دونك الكلاس ا كومبلكس. دونك ما تنجم تصنع الأ إلا ما تصنع البي والسي والدي. أوكي؟ واضح؟ تيجي توا. بيان سور. وي. ها. باهي نعم. قلنا المونتور وقتاش نستعملوه؟ نستعملوه كي نحبوا نصنعوا ان اوبجي كومبلكس. اون جينيرال لي زوبجي كيفاش تصنعوهم؟ ما بالكونستركتور. هكا ولا؟ Donc, quand je installe un constructeur qui est un objet complexe, il y a plusieurs attributs, il y a le génie logiciel, ou alors je confie plusieurs lignes de code. Les lignes de code, je mets la création des différents attributs dans l'objet header. Alors, je vais créer B, créer C, créer D, Allah a je dois le code là, je initialiser un objet de type A. Ok? دونك ما تقوليش ما تبداش تحكي معاه بعد تجي تقول لي ما فهمتش باش تفسر لي بيان سور كان عندك كيستيون تسالني انا ديريكت
اه لا مش انت، هي وانتم الزوز. Plus simplifié. به اوكي دونك هذا ينجم يكون انديس باش تعرف اللي لازم تستعمل مونتور. تبعوا لهنا تبعوا لهنا تبعوا لهنا. لا جبت لي سو مع جمله واحده. طب لا المهم تبعوني وكا ما تقوليش قاعد عاط. به دونك هذه واحده من الهنت. كي تلقى حاجه من نوعها كي بلوزيغ اتريبيو كذا يقول لك شنو نعملوا باش نستعملوا الاوبجي هذاك انسونسيال كلاس كذا نقول نستعملوا الباترون مونتور et les diagrammes de classe نتاعو باش يكون هكا. به دونك هذا سي نوتر اوبجي ا كونستروي. به هذا لوبجي اللي باش نصنعوه. طبعا معايا لوبجي كومبلكس. Le monteur abstrait, je n'ai pas compris. Donc le monteur abstrait, je n'ai pas compris, signature dans les méthodes et les attributs et les camps de l'objet complexe. Maintenant, quand on a l'exemple de A, chaque affaire crée objet de type B, crée objet C ou D, ou peut-être les autres attributs. B, donc les monteurs, les méthodes sont montées partie A, montée partie B, etc. Donc, monter l'attribut de l'objet complexe. Mais là, l'abstrait, je suis des méthodes abstraites. L'implémentation dépend de l'objet complexe. Voilà, l'implémentation de l'objet complexe est très facile. Exemple. Supposons l'objet A, notre objet, bon, مش l'objet A. L'objet B, مثلا, fait attribut, مثلا, int. Bon, int bête شوية. Bon, أما ناخذ exemple simple كان هذا. Donc l'objet B est attribut de type int. Donc ما نجم نصنعوا ال B لازم نينيسياليزيو int هذيك قبل. الint مثلا تنجم تكون فيها يا 2 يا 4. Donc نحكي لهنا exemple abstrait بعد نخدموا l'exercice. Donc نخدموا question. الفالور int هذاك l'attribut نتاع ال B مثلا تكون فيه 2 ولا 4. L'implémentation, soit on a 2, soit on a 4, dépend de l'application. Donc, je n'ai pas méthode montée partie. On va les abstraire. Je ne vais pas niliti montée partie l'oula, l'ثانية. واحدة منها B, l'int نتاع B باش تاخذ 2 والأخرى l'int نتاع B باش تاخذ 4. ما فهمتوش. Donc ça va monter partie B. ما فهمتكش. Ben, قلت لك supposons l'objet B في زوز المال. مرة بالدو مرة بالكات. Bien sûr, exemple simple هذايا. نجم نعمل بعض حاجة أخرى. Donc مرة بالدو مرة بالكات. Donc 2 أنا نحب نعمل monteur. Donc واحد يصنع لي B بال2 l'attribut B بال2 واحد يصنع لي l'attribut B بال4 معايا دو مونتور. دونك شنو نعمل انا نعمل هيريتاج من المونتور ابستري هذايا نعمل دو مونتور واحد منهم مونتي بارتي B initialise l'objet B بال2 واحد مونتي بارتي B initialise l'objet B بال4 باش ينجم يصنع لي دو اوبجي A différents. واضح شيء. اوكي دونك سنة لي كيستيون تاعي. نرجع من بعد جو ديشيك peut-être تكون اوضح. دونك يبدا اكزومبل ريال peut-être دونك دو مونتور Voilà, واحدة بالدو واحدة بالكات واحدة مونتي بارتي بي. سلام بونجور. عندك دو مونتور واحد باش يصنع نوع نتاع اوبجي A في اتريبيو B فالور نتاعو انيسياليزي A2 واحد باش يصنع اوبجي A في بارتي B لينت نتاعو انيسياليزي A4. دونك على كل نوع نتاع اوبجي A باش تصنع مونتور.
Ok? Voilà. Donc les montées parties هذوما juste باش يصنعوا لي les objets هذوما اللي تاع l'attribut تاع A. ويمكن كل واحدة منهم فيها implémentation différente. معناتها montée partie A في المونتور 2 مش هي بيدها montée partie A في المونتور 1. L'implémentation هي بيدها باش تصنع لك l'attribut هذاك هو بيد اللي هو الA. فهمتوا؟ Un exemple. ايه نعملوا جو ديشيك، انا تاع حاجه بالتيوري، بعد نعملوا اكزامبل جو ديشيك تشوفوا كيفاش. دونك هذوما دو مونتور كل واحد يصنع نوع نتاع اوبجي، دونك كل واحد يصنع اوبجي فيه دي اتريبيو منه. دونك في لي زيتاب دو كرياسيون نتاع لوبجي ا. باش تصنع لوبجي ا لازم نصنع لوبجي بالنسبه للكا هذا. باش نصنع لوبجي ا لازم نصنع البي ولازم نصنع السي ولازم نصنع الدي. ايه دونك هذوما باش تلقاهم في المونتور ابستري باش تلقاهم دي ميثود ابستري. علاش؟ خاطر لامبليمونطاسيون تاعك ديبون من لوبجي اللي نحب نصنع. ولوبجي دونك اللي باش نصنعو باش يكون في لي مونتور اللي يريتيو من المونتور ابستري تاعك. باهي؟ دونك من بعد عندنا لا ميثود جيت اوبجيكت. هذه ça va retourner l'objet après sa création. دونك بعد ما نتعدى على les étapes نتاع مونتي A, مونتي B, مونتي C, etc. باش نعمل ابل للميثود جيت اوبجيكت اللي باش ترجع لي لوبجي اللي صنعته. اوكي؟ دونك جوست باش ترتوني دونك عندي لان بيتيتر نفس اتريبيو دو تيب اوبجي هذاك باش يرتوني. دونك اخر حاجه الديريكتور. شنو الرول تاع الديريكتور؟ ياخذ المونتور اللي نحبه يصنع لي لوبجي اون بارامتر. دونك انا هنا باش نختار كي نحب نصنع لوبجي النوع الاولاني دونك باش نختار المونتور 1، كي نحب نصنع لوبجي الثاني باش نختار المونتور 2 ونينيسياليزي في الاتريبيو مونتور. اي دونك المونتور هذا كان المونتور 1 راه باش يتعدى على لي ميثود نتاع مونتور 1 دونك باش يصنع لي لوبجي من نوع 1. دونك وين باش يصنع لوبجي؟ وين باش يتعدى بهم لي زيتاب؟ باش يتعدى بهم في الميثود كونستروير اوبجي. La méthode construire objet باش تعمل appel les méthodes montée partie A, montée partie B, etc. حتى كشي اللي تكمل تصنع لوبجي نتاعك. باهي؟ اوكي؟ اخر حاجه دونك نحب ريكوبيري لوبجي ابري سا كرياسيون نعمل appel للميثود get object. دونك الميثود get object هذايا باش تعمل appel للميثود get object نتاع المونتور باش ترتورني لي لوبجي ابري سا كرياسيون. باهي شكون عنده مشكله في بارتي من لي بارتي هذوما قبل ما نتعدى ليكزامبل؟ من بينات دونك سكون ريلاسيون d'agrégation. دونك معناتها اغريغاسيون في اغريغاسيون معناتها راهي كامله. لحظه بركه تيمز هاني يجيك. وي باهي كيفاش تصورها؟ معناتها راه فما ان اتريبيو دو تيب مونتور موجود في الديريكتور هذاك معناتها اغريغاسيون. باهي تفضل شكون يسالني توب تيمز؟ قلت لك مسيو ما كومبوزيسيون ولا اغريغاسيون. شي فرق؟ اي وهذيك معناها الموجوده عندنا. شنو الفرق؟ شنو الفرق بين الاغريغاسيون والكومبوزيسيون؟ في الكا هذا في بالي واحده تعمل لوبجي بلاش غير ما تعمل لوبجي الاخر واحده فورت وواحده فيب. في الكا اللي عندنا قدامنا ريلاسيون بين مونتور وديريكتور اغريغاسيون هكا ولا كان جات ريلاسيون كومبوزيسيون كيفاش تتبدل؟ شنو اللي تتبدل؟ كومبوزيسيون ديما فورت دونك ديما تيب d'association forte. Donc l'agrégation c'est faible, composition forte. اي مانيش نحكي على اللوك باش يتبدل. مسيو واحدة كي طايح الكلاس هذيك تطيح اللي تحت الكل، وواحدة كي طايح الكلاس يقعدوا اللي تحت. دونك هنا كان جات كومبوزيسيون شنو يصير؟ كان يتنحى الديريكتور المونتور يتنحى. دونك انا في الكا هذا باش نحكي في الكا هذا نصنع ان اوبجي دو تيب مونتور، نصنع ان اوبجي دو تيب ديريكتور، ومن بعد نعمل اسوسياسيون للمونتور ونحطه في الديريكتور. كان نعمل ديستركسيون للديريكتور المونتور باش يقعد موجود في الكا هذا. كان جات كومبوزيسيون كان نعمل ديستركسيون للديريكتور المونتور اللي في الوسط زاد باش يصير له ديستركسيون.
اوكي في الجافا صعيب تشوفها راه كان جاي سي بلس بلس نجمو نعملها في الجافا لا دونك في الجافا بالنسبه لي هو اسوسياسيون اغريغاسيون كومبوزيسيون بلوز او موان كيكلي فما ديفيرونس صغيره برك نشوفوها مع بعض بالنسبه لنا نحن لهنا جيست عندنا لاغريغاسيون من بعد كي تشوفوا البارتي كومبوزيسيون دونك تشوفوا دي باترون فيهم كومبوزيسيون تشوفوا الفرق كيفاش باهي ما تدخلوش بعضكم خاطر ما عادش نعملها العامله نقول حاجه زايده ومن بعد نجي في الدي اس نلقى اللي قلته زايد لا لوبليغاتوار دونك بور المومون خلينا في لاغريغاسيون دونك الفابل والفورت هذيك هي لاغريغاسيون والكومبوزيسيون راه الكلاس ايوه دونك كانت تتنحى في الكارت كان يتنحى كان جات هذيك كومبوزيسيون كان يتنحى الديريكتور يتنحى المونتور اللي في وسط هذاك علاش فورت فابل كان يتنحى الديريكتور المونتور يقعد موجود هذاك علاش فابل اوكي باهي شكون عنده دوت كيستيون قبل ما نتعداو ليكزامبل باش نفهموا توا اكزامبل سي ما فهمتش لوتيليتي خاطر نسال شكون ما فهمتش هذا اللي نحكي فيه لا اللي تيوريكمون فهمت شنو البارتي ما فهمتهاش اي انا حاشي توا فماش اسوسياسيون ميثود ماهيش واضحه انا هذاك اللي حاشي فيه توا كنت نقول فيها عاودتها مرتين عاودتها لهنا وعاودتها لهنا اي باش نعمل مثال حي باش نعمل حي او باش نعمل مثال حي توا باش نعمل فماش كيستيون على ميثود على اسوسياسيون ماهيش واضحه حاجه من نوع هكا باهي دونك نرجعو توا للإكزامبل نتاع تي دي باهي دونك تي دي قلت لهم ديريكتومون في الدي اس عملناو قلت لهم ديريكتومون اون فا يوتيليزي لو باترون مونتور دونك بروبوزي على السنه الاول لا دي خاطر كود يسبق مش كيف كيف ما نحبش نقع في مشكله باهي proposer une utilisation des patrons builder dans ce problème tout en schématisant le diagramme de classe associée. كي نسالكم كيستيون من النوع هذا اول حاجه تفهموا فيها شنو هو لوبجي كومبلكس اللي باش نستعمله باش نستعمل شنو هو لوبجي كومبلكس اللي باش نصنع en utilisant le patron builder. Donc نرجع الدياغرام دو كلاس من فوق دونك الكام تاعنا نحن شنو هو لوبجي كومبلكس؟ ليشيكي علاش؟ خاطر ليشيكي فيه دي كاز ولي كاز فيهم دي بيس ما تنجم تصنع ليشيكي الا ما تصنع لي كاز نتاعك ما تنجم تصنع لي كاز دونك بعد ما تصنع لي كاز لازم تحط فيهم لي بيس هذا لوبجي كومبلكس باهي دونك لي بارتي ا مونتي في ليشيكي شنو؟ les parties à construire. Les cases et les pièces. Donc, les parties à construire, je t'en les chiffres. Bon, normalement, un des atomes, je parle. Mais, donc انا زدت لهم عملناو فما اسوسياسيون ما بين البيس واشيكيه عبروا لوحدها باهي باش ظهرت لهم اللي في الاشيكيه عنده دو زوت دي كومبلكس باهي دونك هنا الاشيكيه هو لوبجي كومبلكس نتاعنا خاطر فيه لي كاز ولي بيس ما نجم نصنع الاشيكيه الا ما نصنع كاز وبيس دونك في الميثود مونتور ابستريت لازم نلقى مونتي كاز مونتي بيس واضحة؟ لازم الناس الكل تعمل لي هكا والا كل واحد منكم يقول لي فما بروبليم. مسيو مثلا اللي عنده بي سي نتاعي. تفضل. نستعملوك يبدا عندك حتى تصنع ان اوبجي كومبلكس.
فيه دي زاتريبيو تيب اوبجي. كيما اكزومبل هنا ليشيكي لي زاتريبيو نتاعو عندك كاز اي بيس. كاز اي بيس سون دو تيب اوبجي مش دو تيب سامبل. دونك ما نجم نصنع ليشيكي الا ما نصنع لي كاز اي بيس. فهمتني؟ دونك هذاك علاش. دونك هذاك علاش نستعملو المونتور لهنا. اوكي؟ واحد شويه. باهي دونك نكمل نقدمو. باهي دونك باش تصنع ان اوبجي كومبلكس، باش تصنع لوبجي كومبلكس يشيكي لهنا لازم نتعداو باغ ايتاب كرياسيون دي كاز و كرياسيون دي بيس. باهي باهي دونك باهي خلينا نعملو هكا باش ديريكتومون نكتب على التابلو على الوايت بورد. شكون؟ جديد؟ هو اسمه زاد بالستيلو. هذه هي ضغط مباشر. يقول لي بس نجم نعمل كابتشيو. بهذا الكل سافا نجم نفصفو الكل. شو تعمل بيه؟ قلقني انا على خاطر اصحابكم ما يعرفونيش وين نكتب. دونك تابلو نورمالمون خاطر كي كامله تحطو في باهي مش مشكل. دونك قلنا باش نصنعو ليشيكي نتاعنا لازمني كاز اي بيس اي يس هكا ولا؟ باهي هذه اس donc c'est P, donc C pour case, P pour X. هذوما ce sont des types complexes. donc ما نجم نصنعهم. donc باش نصنع ليشيكي الكل لازم نصنعهم هما قبل. donc لهنا normalement on utilise le patron médiateur. هاي نشوفكم فايتين ولا لا؟ هاي نشوفكم فايتين ولا لا؟ donc عندنا create. donc create donc le monteur هذايا ترى ايش ترى اكتب لي create ايش جر تحبش التكست حق نكتب على تابلو. ماشي ما يقدروش. اي نعرف ديجا عنده موان بالنا حتى كان ما عندوش فضل. ليه كان نساهم بعد مش تعلمي. كيف باهي هذه سي نوتر بيلدر. شبيه دياغرام سيكونس؟ سكر دياغرام سيكونس تنجي نشوف من بعد معك. باهي غير تبعتها. باهي هذا سي نوتر بيلدر. اوكي نورمالمون في البيلدر نزيدو ان اتريبيو دي تيب ايشيكي. باهي
Voilà. Donc l'année build. Build C et build pièce. Donc build case et build pièce. Donc هذوما sont des méthodes abstraites. Ok, علاش abstraites؟ نسينا حاجة. abstract. Donc نكتبها هكا معناتها abstract. في اليوتيوب يمشوا برا. L'implémentation تاعهم dépend من l'échiquier اللي نحب نصنعه. اي كبير نسيت ميثود هنا عملت الكلاس كده شويه. شنو الميثود اللي نسيناه؟ get object. so لا اله الا الله. شنو خطوط هذوما؟ فما فورما. اوكي هم زيدوا هذوما جدد. get object نسميهم get échiquier. l'échiquier نتاعك l'objet. ماذا بيا راه تحطوا دي نون سيغنيفيكاتيف. مش تلقيتوها في الانكس get object monté partie A monté partie B تحطهم لي كيما هما monté partie A monté partie B. باهي دونك هذيك غلطه. دونك ça dépend من l'exercice نتاعك. باهي خاطر شفت حاجات كتسخوا فيك عملوا. بون مش الناس الكل خاطر فما برشا اوقات باهيين عملوا اقل نوت يقولوا 11 في اس. اما شنو هي؟ لا مش 9. باهي ونعرفك علاش قلت 9. مازال ما عملناه ولا قلب. باهي دونك هذوما سون دي ميثود ابستراكت. دونك ليشيكي انا كي باش نصنعو بون ماناش نجمو نعملو امبليمونتاسيون كامله خاطر كومين معناها. اما جيت باش نقول لكم شنو هي باش تكون الكونتوني تاع كل واحد فيهم. شنو ما بدلتش. دونك builder 1 باهي builder 1. دونك هذه باش نلقاو فيها شنو هما لي ميثود باش نلقاوهم هنا في البيلدر 1. نلقاو لي ميثود بيلد سي و بي. فوالا لي ميثود ابستراكت اللي موجودين في. فوالا اوكي يا محمد. بون جيت اوبجيكت ولا جيت اشكي ما نستحقوش باش نعملوا اوفر. بالضبط هذيك ديجا امبليمونتي دونك ما نستحقوهاش. كيفاه؟ شبان؟ بيلدر 1 راهي باش تصنع لي ايشيكي منه. هذا مش تصنع لي ليشيكي العادي ك 8 x 8 تجيب لي بيس اكسترا. سيبوزون انا نحب نصنع فاريونت واحده اخرى تاع جو ديشيك. مثلا توا طلعوا جو ديشيك ب 3 جوار ولا ب 4 جوار. لازم نزيد بيلدر واحد اخر. اوكي؟ باهي دونك خلينا لهنا توا حتى صبحتوني شويه انتم قدام. دونك بيلد كاز اي بيلد يس. في كل واحده من الناس باش نلقى. دونك باش نلقى صنعت دونك لوبجي او هذايا من الاول ليشيكي كي نعمل ابيل البيلد سي باش تصنع لي باش تصنعوا لي لي كاز نتاع لوبجي هذاك. كي باش نعمل ابيل البيلد بي باش تصنعوا لي لي بيس نتاع ليشيكي هذاك. دونك هنا باش نصنع قداش من بيس فيها ليشيك 8 هكا 6 8 voilà donc هنا باش تصنعوا 8 donc 8 donc c'est 16 pièces les 16 pièces ويتحطوا comme attribut ولهنا باش تصنع لي ايشيك donc les cases باش تصنعوا لي 8 x 8 cases ويتحطوا في الاتريبut كاز نتاع الايشيك. ايه شكون عنده دي كيستيون؟
حتى قبل ما نكمل. كيفاش نجم قاعد نعمل انا هنا؟ كيفاش مش مش واضح معناتها انا ما فسرتوش ولا هو بيدو ما كايتيليزاسيون ابليكاسيون كم نفسر هنا بعد نفسر اكثر يعني ميساج 9 ميساج ما تخدمش الفيديو كل 9 دونك لهنا صنعنا لي كاز صنعنا لي بيس دونك لي ميثود هذوما جوست باش يعملوا كرياسيون وين باش يصيروا لهم ابيل لي ميثود هذوما في الديريكتور في الديريكتور دونك هذوما جوست لي زيتاب دو كرياسيون اما معناتها ما نعملوهمش ابيل هنا نعملوا لهم ابيل في الديريكتور عندنا le directeur comme une relation de composition هكا ولا composition oh ولا هي composition oui agrégation plus composition تذكروهم هذوما باهي لاني شنو سمى association unidirectionnelle شيرة واحدة واو الأخرى bidirectionnelle هذه voilà généralisation héritage tout ce qui est هذه اللي تحت هذوما زوج كيف هذه implémentation tu vois l'implémentation interface هذو agrégation صار ماهيش دونك هذوما زوج كيف خاطر عملناو جبت لهم في الانكس هذايا قالوا شنو هي هذيك الاغريغاسيون ما قريناهاش دونك هذه وهذه كيف باهي نورمالمون هذا فهم نعملها هذايا كومبوزيسيون هذوما زوج باهي وهذه كرييت ولا انستانسياسيون implémentation انستانسياسيون هذيك الاخرى هذايا انستانسياسيون والا يوتيليزاسيون نقراوهم من بعض هو ما قرينا كان انستانسياسيون هذا بيان انستانسيات ولا كرييت اوكي تا ولا فما سباس الديريكتور تاع شنو هي الرول نتاعو باش يعمل انستانسياسيون تاع البيلدر اللي حاجته بيه ويعيط له في ميثود كرييت اوبجكت اللي عنده فوالا بون دايركتور يبونتي عليه بالابستراكت بيلدر دونك لاتريبيو تاع الدايركتور شنو؟ عنده بيلدر دو تيب عندنا ان اوبجي تيب بيلدر اوبجي دو تيب بيلدر دونك ينجم ياخذ بيلدر 1 ولا لي بيلدر الاخرين كان نحبوا نزيدوا هذا سي الدايركتور دي مش بيا دونك عندنا ان اوبجي بي مثلا دو تيب بيلدر وعندنا الميثود create object create voilà et enfin get object get échiquier ما تنساوش type de retour type de retour c'est نشوف شوي بشوي donc les méthodes هذوما دونك تاع البيلدر فاهمين مش عاملوا ولا لي ميثود تاع بيت سي وبيت بي دونك واحده باش تصنع
لي كاز بعد باش تصنع لي بيس وباش تينيسياليزيهم تحطهم في لوبجي. هذوما فيهم لي ميثود ابستريت وهذايا فيه ليمبليمونتاسيون. دونك هذاك كلاس ابستريت مش كلاس بتاتر لازم يزيد من فوق. مش ظاهره بيلدر هذا مكتوب اون ايطالي. كلها ايطالي. تنحسن كتيبه عندي تو عامين نكتب هكا. abstract. Donc هذيك الابستراكت صح؟ دونك هذيك كلاس ابستراكت. دونك لي ميثود ابستراكت الامبليمونتاسيون تاعهم ديبون من بيلدر اللي نحب نستعمل. بيلدر 1 فيه لي ميثود تاع الكرياسيون تاع لي كاز وتاع لي بيس. دايركتور الكرييت او شنو يعمل؟ باش تلقى فيه شنو باش تلقى فيه؟ تلقى فيه لوبجي هذاك بيلدر يعيط لي فونكسيون هذاك بيلد سي بيلد بي. Voilà, donc les étapes de création par l'objet شنو؟ Donc l'implémentation هنا شنو باش نعرف؟ هاي استنى فيكم اي لا اكتب قول لي شنو نكتب هذيك. دونك اول حاجه نصنع اوبجي بيت، نصنع ايشيكي بيت. باهي هي نورمالمون ميثود نلقاوها لهنا في البيلدر. جيست تصنع ان اوبجي اللي زاتريبي نتاعو فارغين. باهي فاهميني؟ حاسكم كل اللي عامل هكا واللي عامل هكا واللي عامل هكا شنو مش فاهم شنو هي الماكس فاهم. الجهه هذه فاهمه والجهه هذه ماهيش فاهمه. مش فاهمه المشكله. لا فيها مشكله. بون مش انا باش نقول لك شنو الماكس فاهم. دونك لازم تقول لي بالضبط مثلا البروبليم منين نبدا. هذا ما لازمش نعاونك فيه. التالي غاديك ça va? Et donc normalement t'as pas de hack. وانت نورمالمون لازم تقعد في الكوام غادي خاطر انت اكثر واحد انت ومدير. واني لازم انت لازم تخرج برا. يا تعرف. ركب شنو؟ لازمش البوز هابط عندي قد لازمش باش نقرا رابور صلاح رابور كيف به اي تاب باش نعمل باش تحسب التصاور توا نعمل ليكور فماش فورمه باهيه هنا. كيفاش تعمل فورم؟ حاول تجسمها. هذا ليشيكي اوبجي فير. باهي ليشيكي اوبجي فير هذا. دونك فير شنو لازم يكون فيه ليشيكي؟ لازم كاز ولا بيس. باهي دونك لي كاز بيدو التيب نتاعو اوبجي. معناتها ماهوش كيما تيب انت ولا سترينغ ولا فلوت ولا اتسيتيرا. لازم نانستونسي. مش فيه كاز سي كاز. دونك مثلا نعطيه لي كوردوني نتاعو. راه كوردوني 1 à 2 سي وانت ماشي. دونك لوبجي هذاك الكاز ليشيكي ما نجم نصنعها الا ما نصنع لي كاز باللي كوردوني نتاعو. باهي بعد ما نصنع لي كاز لازمني نصنع لي بيس
les coordonnées نتاعها. Et les opérations de création هذوما كان باش نعملهم في الكونستركتور نتاع l'échiquier. باش يكون نتاع الكود نتاع الكونستركتور في plusieurs lignes de code. Et donc نحن خممنا قلنا في بلاصه ما نعملوا كرياسيون نتاع l'échiquier في الكونستركتور نصنعوا كلاس واحده اخرى تتلهي بالكرياسيون. Et les classes اللي تتلهي بالكرياسيون هي الموتور البيلدر. Et donc supposons توا عندي plusieurs variantes نتاع jeu d'échecs. عندي jeu d'échecs de joueurs. Wow. Donc, فما jeu d'échecs لا اله الا الله. Two players. طلعوا دي فاريونت جدد نتاع جو ديشيك فيهم مثلا 4 ولا 6 جوار. شوف ها جوست تبدل ليشيكي يولي الفورم نتاعو فورمه واحده اخرى ويزيدوا في لي بيس. فهمت؟ دونك جو ديشيك واحده اخرى مثلا فيها قولوا 4 ولا 6 كيف ما يهمش. مثلا فور ايه سيبوزون انت هذا باش تعملوا في الكونستركتور. دونك لازم يدوس دو كونستركتور كل واحد لازم نعدي له بارامتر 2 ولا 4 باش هو يصنع لي. دونك تصور الكلاس اللي باش تصنعها نتاع ليشيكي باش يكون اكثر من شطره كونستركتور. لي كونستركتور نتاعو نحب نزيد فاريونت واحده اخرى نتاع جو ديشيك باش نزيد كونستركتور واحد اخر 6 جوار وانت ماشي. D'une part, le principe de l'orienté objet est ماش موجود. Donc l'orienté objet شنو يقول لك؟ كي تصنع كلاس ماذا بيك ما عادش تمسها. تصنع كلاس تصنع كلاس نتاع الشيكي يعمل لك جو ديشيك بعثها للكليون عجبته دونك يلعب في الجو ديشيك نتاعو بعد يجي تقول له تيان نحب نعمل فاريونت جديده ب 4 جوار باش تحل الكلاس نتاع الجو ديشيك وتزيد الكونستركتور نتاع 4 جوار. هذايا ما تجيكش. في l'orienté objet, une fois كملت صنعت كلاس ما عادش عندك الحق تبدل. D'autre part, الكود نتاع ليشيكي باش يكون أكثر من شطرو دي كونستركتور. حتى توا سافا. باهي؟ غاديك. أنت. سافا؟ ثابتة؟ باهي؟ دونك قلنا هذيا باش نصنعوها لوبجي هذه باش نصنعوه في وسطه. دونك في وسط الكونستركتور نتاعو ماذا بينا ما نعملوهاش. اش عملنا ان باترون اسمه مونتور. دونك المونتور باش نرتاحوا من لي بروبليم هذوما الكل. قلنا لا بارتي كونستركسيون تاع لوبجي ما عادش تصير في وسط لوبجي بيدو اما باش تصير في كلاس انديبوندون. وكل ما تجيني فاريونت جديده تاع اوبجي دونك تقولني من بعد باش نعمل جو ديشيك ب 20 جوار نزيد كلاس واحده اخرى تصنع لي جو ديشيك دونك تصنع لي ايشيكي خاص بالجوار تاع 20 جوار. Et ça va? حتى لتوا ça va? تبقى تعمل لي هكا نعرفش الناس تعمل لي غريماس يا تاع فهمتوا ولا ما تعرفوش لا مش انت ça va. تفضل. C'est bon? Donc الكلاس اللي بتعمل لي كونستركسيون ماهيش كلاس واحده اما بليزيور كلاس. Ce sont des bundles. كل ما حاسب نوع جديد نتاع الشيك نزيد كلاس جديده بك. دونك الكرياسيون تاع جو ديشيك باش تعدى على ميم لي زيتاب كو سو سوا بور 2 جوار ولا بور 100 جوار. لازم نصنع لي كاس بعد لازم نصنع لي بيس. كيل كو سوا النوع ليشيكي اللي باش نصنعه لازم نتعدى على ميم ايتاب. دونك نصنع ان كلاس ابستريت فيها لي زيتاب دو كرياسيون تاع ليشيك. ليتاب كرياسيون تاع لي كاس étape création تاع pièce. L'implémentation تاعهم dépend من l'échiquier اللي نحب نصنعو. هذاك علاش لي ميثود هذوك باش يكونوا ابستريت. اما لا ميثود جيت ايشيكي الاخرانيه هذيك هي بيدها للناس الكل. دونك جوست تشارجي لوبجي ابخي سا كونستركسيون. Que ce soit objet pour 2 échiquier pour 2 joueurs, voilà pour 4, voilà pour 6, etc.
دونك لامبليمونطاسيون تاعها ما تبدلش. هذاك علاش نحطها لهنا في الكلاس ابستراكت. اوكي سافا حتى لتو؟ ايه دونك هذه الكلاس ابستراكت نتاعي نحب نعمل ايشيكي بور دو جوور. شنو نعمل كلاس بيلدر خاص دو جوور. شنو باش يكون فيه؟ باش يكون فيه بيان سور لي دو ميثود ابستراكت امبليمونتي اللي هما الكاس بالكاس بالبيس. دونك لهنا شنو باش نلقى في بيلدر 1؟ دونك شنو نصنع؟ ايشيكي بور دو جوور. دونك les cases لازم ننزل لي 8 fois 8 cases خاطر 2 joueurs c'est 64 cases و les pièces باش نلقى 16 plus 16 pièces. donc باش يصنع لي échiquier خاص ب 2 joueurs و pièces خاصين ب 2 joueurs. l'implémentation ça va. supposons انا نحب نعمل فاريونت واحده اخرى مالغري ماهيش موجوده في الاكزرسيس تاعنا مش مشكل. donc نحب نصنع échiquier pour 4 joueurs. donc باش نعمل بيلدر يريتي من البيلدر ابستري الاولاني. لا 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 عندك مشكله تسالني انا ديريكت حتى كان السؤال تافه ميساج. باهي لا كيفاش تبعت؟ كيفاش تبعت؟ كيفاه؟ دب ها؟ اللي عندنا تو بلايرز بعد في الامبليمونطاسيون بعد في الاكزيكسيون تاع الكود. في الاكزيكسيون تاع الكود تقول راه فما تختار 2 جوور ولا 4 جوور هذيك حسب الميل. في الميل هذيك. دونك باش نقول اللي عندي 2 جوور ولا 4 جوور معناتها عندي 2 بيلدر معناتها 2 فاريون دو جو ولا 4 فاريون هذيك في الميل. مثلا تعملوا انترفاس تقول تحط لي بوتون 2 4 6 8 هو يختار. دونك كي ينزل على البوتون مثلا 4 راه باش 4 جوور راه باش تصنع ان اوبجي بيلدر خاص بال 4 جوور وباش تبعث للديريكتور يصنع له الاوبجي ومن بعد يرجع له الجو. لا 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 ما عندهاش علاقه بالبيلدر هذيك. البيلدر 2 شنو يكون فيها؟ يكون فيها نفس لي ميثود نتاع البيلدر 1 اما بامبليمونطاسيون ديفيرونت. دونك شنو فيها؟ بيلد سي خط كاتاستروفيك بدون تعليق. نسمع من بعيد باهي. دونك شقة فيه لي ميم ميثود بيلد سي وبيلد بي اما لي زامبليمونطاسيون تاعهم ماشي بيت. مثلا هذايا باش تصنع لي 8 فوا 8 64 هذايا مثلا باش تصنع لي لي كاس باش تصنع لي مثلا ما نعرفش 16 فوا 16 ولا 8 فوا 6 اوكي. هذايا باش تصنع لي 16 بلس 16 pour les 2 joueurs. هذايا مثلا باش تصنع لي 16 و 16 و 16 و 16 باهي اوكي. شكون عنده دي كيستيون؟ عدلتها بالتالي غادي صافا غادي عندك كيستيون في الميساج شفت هذيك باش نمبليمونتيو راه باش نمبليمونتيو حاجه اخرى. هذيك ما نجمش نمبليمونتيو على خاطر فيه ليست فيه ماتريس وفيه ليست على خاطر هذا تيوريك. دونك فاتيك من بعد افهم تيوريك برك مفهوم تيوريك باهي. باهي قول لي مادام تيوريك مفهوم غادي شنو نكتب في الميثود كريت ايشيكي؟ انت ماك فهمت تيوريك اي دونك شنو نكتبوا غادي؟ اي شيء نكتب في وسط الميثود اختار builder.build C builder.build B. بعد
الاسم اللي بعده. سيدي جيت شيكي في البيت هي مثلا في البيلدر لا خاطر كل السؤال اللي شكي اللي بترجم شكون هو بيلدر هو باش يكون اتريبيو هذا هي نفسها الميثود جيت شيكي في هذايا باش تعمل ابل ميثود هذايا الامبليمونطاسيون تاعها باش يكون باش تكتب هكا باش تكتب return دونك باش تكون بي بي بوان جيت فوالا دونك هذا باش تريتورني لك لوبجي دونك تريتورني لك en utilisant méthode get e builder يقول لك attribut هذا اللي عديته en paramètre point get هذا باش تريتورني لك هذا باش تلقاها ريتيرن بيس بوان وهذا ريتيرن بي بوان جيت بوان لي زوبيراسيون الكل بالمين يتعاملوا par l'intermédiaire du directeur ما نمشيش للمونتور ديريكتومون نقول له بصايص لوبجي باهي لهنا تو كرييت او شنو هما لي زيتاب تاع الكرياسيون اول حاجه لازم ينصنع لوبجي فيت باهي دونك كرييت نيو ايشيكي مثلا فما ميثود لهنا كرييت نيو ايشيكي اللي باش انيسياليزي لي او افيت دونك جيست تعمل لي او بيس او ريسوا نيو بوان نيو ايشيكي باهي this E égale new échiquier. باش تصنع لي ان اوبجي ايشيكي تاعي. شي وين هذايا؟ هذا نورمالمون تبدا هنا في البيلدر ابستراكت. اي اما اون جينيرال ما نحطوهاش في الانكس. دونك كرياسيون ايشيكي جديد فما ميثود لهنا نعملوا لها ابل. لابيل تري كول. مسيو قول له عليا كيف تكتب؟ لابيل نتاع شنو؟ كيف؟ لابيل نتاع شنو؟ ابل تاع الميثود تاع الكرياسيون تاع ان اوبجي جديد. مثلا نسميوها الميثود كرييت نيو ايشيكي مثلا. فوالا دونك خاصنا ايشيكي جديد. من بعد وهذيك باش نخدموا بي بوان بيلدر سي بي و بيلدر سي بيلد بيان سور هذيك البيلدر عنده الجيتر والسيتر مش البيلدر سامحني اللوبجي نتاعنا عنده الجيتر والسيتر خاطر هما باش يخدموا في وسط اي بيان سور اي حاجه اخرى نسيتها. لوبجي هذا كونستروير لازم بون لي جيترز ماهوش اوبليغاتوار اما لي سيترز اوبليغاتوار. فوالا خاطر لهنا باش نعملوا بابيل باش نحطوهم لامبليمونطاسيون بون مش لهنا اما في لي بيلدر هذو باش عندهم دي سيت. باهي دونك بي بوان بيلد سي بعدها بيلد بي بوان بيلد فوالا. فوالا دونك هذوما لي زيتاب دو كرياسيون تاع لوبجي. دونك عملنا اوبجي جديد عملنا لي كاز من بعد عملنا لي كاز من بعد باش نريتورني انا لوبجي نعمل ابيل للجيت. شكون عنده دي كيستيون؟ حاسب فاريونت جديده دونك جيست نعمل كلاس واحده اخرى بيلدر 3 تيليكتي من البيلدر هذا. اييه مسيو تسمع فيا؟ صوت مو واضح تفضل. تسمع فيا مسيو؟ اي نسمع فيك مش واضح. مسيو ما فهمتش علاش اشاك فوا لازمنا نعملو بيلدر جديد باغ اكزومبل من بعد البيلدر ا من البيلدر 2 على ما نقعدوش نخدمو بنفس البيلدر ا ونعملو موديفيكاسيون فيه معناها. بيلدر لا ما تنجمش دونك هكاك كان تعمل هكاك رجعنا نفس الاكزومبل الاولاني راه بدلت في كلاس دون با اللي هي حاجه ما تجيش في لورمونتي اوبجي دوتر با
البيلد كي باش تستعمل بيلدر واحد بركه رجعت لنفس المشكله. دونك كلاس واحده اكثريه الكود نتاعها سي كونستركتور دونك كونستركسيون. فهمتني؟ المانتينونس نتاعو صعيبه شويه. لا باش ما فهمتش شنو هي الفرق بين البلدر 1 والبلدر 2 هوني كوتي خدمه معناها. جوست لامبليمونتاسيون. داكور. لامبليمونتاسيون تاع لي ميثود. داكور ميرسي. فهمتني؟ دونك جوست لامبليمونتاسيون تاع لي ميثود. مازال عندكم الكل تاع مرة الفاتت نفس الاكزرسيس هذايا اما اول ما بدينا لهنا مازال عندكم؟ باهي باش نخدموا عليه هو. باش نخدموا عليه هو تاع المونتور. لا نتاع لي بارتي الاولانيه. دونك تخدموا المونتور عليه. هاي دونك كيفاش تستعملوا المونتور توا؟ دونك باش نستعملوا المونتور باش نصنعوا لي شيكي. لا شيكي دي شيكي موجوده جوست نقسمها لي زاتريبي ولي ميثود نتاعها. نعملوا الكلاس كاس يس. دونك لي بيس والكل اي لي كاز ولي بيس. دونك لي كاز ولي بيس ان فيت يكونوا ايري ليست. باهي خاطر ما عندكش كان كاز واحده ما عندكش كان بيس واحده. اي ريليست اما فما معناها الكلاس كاز موجوده وكلاس البيس موجوده. اي الكلاس كاز موجوده. دونك ايري ليست لي كاز موجودين وايري ليست تاع لي بيس موجودين. حتى النمبر الكاز نفسها ستاتيك. لا ماهوش ستاتيك نو جوستومون نو الكاز ماهوش ستاتيك خاطر نو لهنا بلي بيلدر كل واحد باش يعطي ان نومبر دو كاز ديفيرون. اي تاع المره اللي باش تكملوا على المره اللي فاتت. وي باهي دونك حاجتي بهذا بالبارتي هذا. دونك جوست لهنا قلت لكم زدتها من بعد اسوسياسيون ما بين البيس والشيكي. ايه en fait هي agrégation. تجي ما بين البيس والشيكي agrégation. اوكي دونك شنو؟ يقول لي ما بعثتوش انا بعث. علاش اجري موجوده تنزيل الضبط. علاش اجريغاسيون مش كومبوزيسيون؟ خاطر الديريكتور يخدم بلاش بيلدر. دونك تتنحى الجو دي شيكي باش تنحاو لي بيس الكل. دونك الحكايه هذه صحيحه. دونك اجريغاسيون كومبوزيسيون صفات جوج صحاح. هو في بالك l'association inclut فيها agrégation composition. معناتها كان تحط association صحيحه l'agrégation ما نحسبهاش صحيحه اما هي صحيحه. اما انا ما نحسبهاش صحيحه خاطر نحب نطلعكم دي زانجينيور جيني لوجيسيال. اي انا كما يقولوا رحله ال1000 ميل تبدا بخطوه. ما قلت مازال بكري ولا موجوده اسمه دي اس 1. نورمالمون عندكم لي كلاس هذوما حاضرين قبل ما نعملوا لي موديفيكاسيون عليهم. جوست لي شيكي باش تزيدوا دو اتريبيو ايري ليست كاز وايري ليست بيس. مسيو شنو نعملوا تو؟ دونك حكم تستعملوا لي باترون ميدياتور بالجافا باش تصنع ايشيكي. اوكي ايشيكي باش تزيد فيه دو اتريبيو كاز اي بيس. اوكي دونك نخدموا اكزامبل ساهل خاطر كان باش نخدموا على الاكزامبل اللي كل مره نبدلوا عليه. نشوفوا بعض. كان تحب اعمل بروجي جديد وجوست نحط لي كلاس هذوما من غير لي موديفيكاسيون اللي عملناهم في لي كيستيون الاخرى. جوست باش نسهل لكم. باهي
ما تفهموش لي كيستيون قبل لا جوست حاسب الكيستيون هذا case pièce des listes c'est bon get مش obligatoire ليه عاد اي بعدها استنى ايه هذا قلت لي كهو مش كهو ها ده وين في البيلدر ده ميثود ده سبستانس نجم تعملها انترفاس على خاطر عندك امبليمونتاسيون تاع ميثود جيت ايشيكي جيت ايشيكي اللي باش تصير الامبليمونتاسيون تاعها في البيلدر كنت تعملها انترفاس الجيت او هذا ما فيهاش امبليمونتاسيون باش ترسلك باش تعاودها هي بيدها لهنا ولهنا فهمت دونك تعملها لهنا وتخدم فيها دونك باش تعملها لهنا كسر اوكي وي ونسيو عندنا بيلدر 1 2 دايركت اي كملت نعمل طلة نزلت لا كملت كل شيء نزلت جزء من المنتسب تاع بالكاد وبالبيس ما هذاك الشيء باش تعمل فيه واحدة باش تعطيك الليست دي واحدة باش تصنع لك خارجة ليه قلت لك واحدة باش تصنع لك الليست دي كاز دونك بلي كوردوني تاعهم مثلا دونك باش تزيد اتريبيو كوردوني في الكلاس كاز دونك كوردوني اون اكس كوردوني ان واي وواحدة باش تصنع لك الليست دي بيس دونك باش تعمل بوكل باش تزيد كل مره اليمون في الاري ليست نتاعك تحط له كاز مثلا بيس نسيتو الاري ليست ماشي تو سامبلومون تنعمل واحدة ريليست 24 والاخرى 48 من غير ما نقدروا نعبيو فيها اوكي باهي بريسيزيو التايم معناها في الانستانسياسيون تاعها ما تكثروش على رواحكم اعمل كيما هكاك هكا تحب تصنع مصنع كان عندك جهد هما موجودين حاضرين هما موجودين صبيتهم نتذكر موجودين كافاليي دا ميشيكي اما اصنعها مكة آخرين ما عندهمش شرط فيهم باش نلقى فيها ميثود مو كل واحد كيفاش يتحرك وكذا
ابعث لك شو وين بعت؟ لحظة باش نعمل كابتور. قلت دقيقة بركة باش نعمل لهم كابتور نبعثهم لك. اوكي خل بعت لي ديجا. وليت لي بناخذ البرنامج صباح انتو شوي ما فهمتوش. عم تقولوا لي شيء ما فهمتوش. سافا غير خطانه. ركز يا اخي. شو عندكم رابور ولا شنو؟ هاي نسيت وين ستاج دي تي. سيو que c'est bon. اي سي بون. Bon, c'est bête, je te rappelle. T'implémentes cavalier. Bon, انا حاجتي في البرانسيب نتاع شو اسمه راه نتاع البيلدر. كنحب نجرب زوج ثلاثه يزيد. اللي حاجه فيه انا برانسيب. شبيه البيلدر؟ J'ai ici A. Get set yes. سيو في البلدر عملت جيست الفرق في التايب تاع الليست. حتى هنا كان عامل مطلع. دونك عندنا بون نبدا ديما من لوبجي انكونستروكتيف اللي هو شيس. اوكي بعد عندنا شيس بيلدر. دونك هذه سنستخدم ميثود ابستراكت. Bon, en général, par convention, on ne cette pièce, cette case. Hein. Donc, par convention, en général, on build ou la montée. Juste remarque, regarde. Oui, bien sûr. New chess, ça va. Get chess. بعدها عندنا la méthode builder to player. Donc, cette
Yes, array, OK, case, OK. Array, OK. Et عندنا notre directeur. بس لهناك الديريكتور عندك ايتاب ناقصه في البيلد جيس اللي هي شنو؟ اللي هي ليتاب تاع الانيسياليزاسيون تاع لوبجي. ذيك النيو اللي اللي موجوده موجودة حطيتها في البيلدر حطيتها اما ما عملتليش ابديت الديريكتور. فهمت. أكيد واضح. وعندك لازم ساعات نحطوا سيتر في البيلدر في الديريكتور. دونك باش يعمل انيسياليزاسيون للبيلدر الاولى هذا النجم تحط فيه البيلدر تو بلاير والا مثلا 4 بلاير. فهمت؟ فهمتك الشيء. اوكي. سينون صافا راكي تعمل ميل كيفات راه دونك جيست تحاشي بالميل تاع اوكي دقيقة. نورمالمون صافا. دونك ستاكسي الراس حطيتهم ديريكت انيسياليزاسيون. هاي شو عملت؟ What did you do? كيفاه؟ هاي؟ الابستري ولا دونك في البيلدر عندك بيلد كاز بيلد بيس كريت نيو اشيكي اللي هو جيست باش يصنع لي اشيكي فارغ اي جيت اشيكي شيكروني لي اشيكي هذاك. دونك لي ميثود هذوما تاع بيلد حاجه سا ديبون من لوبجي نتاعكم. دونك هنا كيفاه؟ شنو؟ شكون ما فهمش البيلدر؟ شنو فهمت فيه؟ انا هي تاع البيلدر ولا تاع الديريكتور؟ تاع الديريكتور باش تعمل ابيل للجيت او هذا دونك ترجع لك ان شيكي. كرييت دونك هي ميثود موجوده في البيلدر ريتيرن تلقى فيها ريتيرن نيو اشيكي فارغ رجع لك اشيكي فارغ. ماشي ما فهمتش لي نورمالمون بوز عندي قضيه سينون نجم نقعد معاك. كمل بعد Donc, pour le pause, alors, ça laisse passer. Attends.